نفوتش خويا انا، علاه؟ انا مواطن جزائري اللي غير جاي مسكين يفوتي، جاي يفوتي جو. علاه علاه؟ جيت نفوتي خويا. حتى احنا جيت نفوتي، علاه علاه خويا جاي نفوت؟ انا مواطن جزائري، انا مواطن جزائري. الناس باش يجوا يفوتيو. علاه جيت باش نفوتي، قال لي ما تفوتيش، علاه علاه؟ الجزائر البلاد راهي مليحه دروك، تحيا الجزائر راهي مليحه، تحيا عمي تبون. علاه اخوتي علاه جاي نفوتي ما خلاونيش؟ علاه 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 يا خويا جاي نفوتي من حقي non؟ وغادي نقعد هنا نقعد نهار. هادو يا خويا هادو الحركه، هادو حوسوا يهرسوا البلاد خويا، هادو هما اللي هرسوا البلاد، هادو هما اللي هرسونا خويا، هادو خالصين من عند هادوك الكلاب، سمعتني ولا لا؟ والله كيما لا راك راجل، ارواح. ارواح يا خويا. ارواح. ارواح فيك. فوتي على من اللي حبيت. ارواح، بارك الله فيك. فوتي على من اللي حبيت، ما تخليش الراجل تقول له ما تفوتيش. على كل ما تفوتيش. سيسي فوتي على بلادك، عنده الشوارع اللي يفوتي، ما قلناش على ما تفوتي. انا ما نبيعش بلادي خويا. حكي هذا. انا ما نبيع، انا ما نتبع ما نشرب، سمعتني ولا لا؟ هذو مسلمين، هذو. هادو باينه، هادو باينه. خويا، هادو راهم خالصين خويا، هادو راهم خالصين. احنا الوطن، تحيا الوطن. وخويا الحمد لله الحمد لله، تحيا عمي تبون خويا، راه علينا غايه. انا فهمي خاطر نعيط، فهمي كلام غايه.